السلام عليكم حبيباتي، راني رجعت لكم فيديو جديد ووصفه جديده. وصفه تاع اليوم كنت قلت لكم عليها في الصفحه نتاعي على الفيسبوك. شوف كل واحد كيفاش يقول لها، بصح صراحه تجيب بنينه او تجيب بنينه على طمينه. صراحه حنا كاين اللي يقول لها مبصله، كل واحد كيفاش يقول لها. انا غادي نعطيكم بالمقادير هذه المضبوطه وبطريقه ثانيه تجيكم بزاف ببساطه. شوفوا هي الطريقه التقليديه تاعها فيها شحال من خطوه، بصح انا حاولت نعطيكم هكا مقاطع غير هكا كيما حنا نقولوا. كي غادي نفهمكم طريقه تكون مبسطه ليكم، خاصه هكا الوحده تكون مبتدئه وجامي دارتها. شوفوا جبت هنايا علبه تاع 250 غرام شتو تاع الزبده الفارغه، عمرتها 2 كيلو تاع سميد، يكون متوسط بصح يكون شويه خشين. زدت معاها نص كيلو نتاع زبده، كنت ذوبتها وخليتها بردت. نص العلبه نتاعي درت زوج تاع سميد ونص علبه نتاع كيما قلت لكم تاع الدهان، وديروا معاهم نص مغرف صغيره نتاع الملح. تبسوا كاع المكونات تاعكم مليح مليح. شوفوا تبسوا شغل كيما نديروا هكا مقروض اللي نديروا كيما هكا، تبسوه مليح. تروحوا تجيبوا هنايا النص العلبه نتاع 250 غرام، تروحوا تجيبوها ثاني النص نتاع الماء، تروحوا تشمخوا به العجين. شوفوا انا كنت دايره علبه كامله تاع الماء باش نوري لكم التفاصيل. درت نص العلبه نتاع الماء وعجنت العجينه تاعي. كي غادي نقول لكم ماشي تعجنوها كيما حنا نديروا كيما بس كيما قلت لكم مقروط، تبسوا ديك العجينه تاعكم وتشمخوها ما تعجنوهاش، غير تجمعوها باليدين. تروحوا تجيبوا هنايا بلا ولا صينيه اللي تدخلوها للكوشه، وتروحوا تحطوا العجينه تاعكم غير كيما هكا. شوفوا يمشي ضروري تخدموا حبات هكا حبات مسقمي كيما حنا نقولوا، والتشكيل تاعها كيما شكل مبسس ولا كيما هكا. والتشكيل تاعها كيما قلت لكم، شوفوا التشكيل تاعها ساهل. تحطوا ديك العجينه تاعكم تحطوها في ورقه طبخ ولا في صينيه، وتروحوا تشكلوها. ماشي ضروري تشكلوا كيما قلت لكم حبات يكونوا مسقمين ويكونوا شابين، الا مهم هكا تحطوها خبزه. وشوفوا انا غادي ندير قطعتها كيما هكا، وغادي نبعد الحبه على حبه باش طيب لي مليح من الداخل وتتحمر لي مليح. نروح نطيبها. انا شوفوا انا الكوشه تاعي كيما قلت لكم ما تشعلش من الفوق شادر، طيبتها من تحت، بعد رحت زدت قلبت الحبه على الوجه تاعها الاخر وزدت خليتها تتحمر. شوفوا دروك انا بعد ما طابت لي هاد المبسه تاعنا، شوفوا طيب هكا بطريه طريه بزاف تتفتت وحدها. كيما قلت لكم انا كنت قلبتها على وجهها وزدت حمرتها على الوجه الثاني. تخلوها تبرد تجيبوا تروحوا تجيبوا كيما هكا. شوفوا هي كاين اللي يدقوها صاي فهمتوني بالحلال ولا كيما حنا نقولوا كاين اللي يخدموها بالمهرز. واش يديروا يروح يصيروها بالغربال، هذاك الغربال اللي تجي العين الكبيره تاعها نتاع البركوكس، تجي العين شويه كبيره. انا درت لها، انا ما درت لهاش في الصيار. شوفوا الطريقه على قلت لكم الطريقه تاعها هذه مبسطه. تروحوا تجيبوا كيما هكا الاشوار وتطحنوها مليح مليح، تخلوها تولي لكم هكا كيما حبه تاع الطعام. كيما حنا نقولوا شوف كاين طعام رقيق وكاين طعام اللي يجي شويه خشين كيما هكا، تخلوها هكا محبه. شوفوا القوام تاعها، شوفوا هذه ابسط طريقه. على قلت لكم افضل طريقه كي تخدموها غير بهذا الخلاط ولا بالاشوار. على قلت لكم كاين ناس يخدموها مازال يخدموها بداك المهرات يصيروها في الغربال. انا نخدمها غير كيما هكا وخدمت بها شحال من كوموند، الله يبارك تجي بزاف بنينه وتعجب. دروك شوفوا الخليط تاعنا كي طحناه كاع، ماشي الخليط دوك الحبه تاع المبساس اللي كنا دايرينهم في الكوشه، رانا طحناهم. شوفوا اللون تاعهم كيفاش يجي ذهبي بزاف شباب، وحتى القوام شوفوا بلا ما. دروك غادي نشارككم طريقه بزاف اللي تفهموني مليح في هذه الخطوه بالذات. في المبصله الاصليه يديروا فيها البصل، بس انا ما نديرش البصل، ولادي ما يبغوش، وحتى انا ما نبغي صراحه ندير فيها المنظر. درت 4 كيلو نتاع ماء و4 كيلو نتاع مزار، غادي ندفيهم ونبدا نرش في الخليط تاعي. انا غادي نخلي فيديو تمشي وغادي نشرح لكم على هذه العمليه. قلت لكم كاين يديروا فيها البصل، يديروا قيس كيلو نتاع الماء مع حبه تاع بصل يقطعوها على 4، يروح يحطوها فوق النار، يخلوا ديك البصله تاعهم حتى كي تغلي لهم مليح، يصفوا هذاك الماء غادي يحتاجوه. دوك نقول لكم فاش غادي يحتاجوه هما، بس انا نديرها الطريقه تجي بزاف بنينه بلا البصل. شوفوا كاين شحال من طرق راني فهمتكم من قبل، فيها شحال من طريقه. انا جبت لكم ابسط طريقه وصراحه اللي تجي بزاف بنينه، اللي دوقها عندك غادي يهبل على الذوق تاعها. كما قلت لكم البصله كاين اللي يديروا الماء زهر، انا كيما انا ماء زهر والماء ما نديرش البصله. كاين اللي هذه الطريقه يديروا حبه عبصر كما قلت لكم مع كيلو نتاع الماء يحطوهم فوق الغاز، يخلوا داك البصل تاعهم يدبل مع العود تاع القرفه، هذه ضروريه. هذاك الماء يديروه هما يصفوه، هذيك البصله يوخروها يصفوه. انا نعطيكم الطريقه هذه، يصفوه يخلوه على جهه يحتاجوه. دوك نقول فاش غادي يحتاجوه. دربك شوفوا صاي رشيتها، راني غير رشها وهي تشرب، غير رشها وهي تشرب. على هذاك الخليط تاعنا راه دافي، والسوائل راه دافيين، والخليط تاعنا حنايا رانا طحناه راه بارد، يعني راه يتشرب، غير انا نرشها وهي تشرب. دروك اش غادي ندير، غادي نخليها كيما هكا كي نشوفها شربت مليح نروح نفورها خطره واحده.
قيسها هكا، غتديكم واحد الوقت تاع ربع ساعه حتى ل 20 دقيقه نتاع تفوار، بصح تخلوها تشرب مليح قبل ما ديروها تفور. دروك شوفوا الماء تقريبا راني مكملاته صاي. دروك نعاود نفهمكم على هاد تاع البصله واش كاين يديروا. كاين هذاك الماء تاع البصل هو اللي يرشوا به هاد يديروا هاد العمليه. كاين اللي يخلطوه مع الدهان والعسل يرشوه به، وكاين اللي لا، كاين اللي يديروا هاد العمليه تاني كيما هكا البصله مع الماء، هذاك الماء يصفوه ويرشوا به المبصله تاعهم. وكاين اللي يديروا الطريقه اللي درتها انايا، ابسط طريقه بالماء والماء زهر. دروك جبت الكسكاس تاعي كيما راكم تشوفوا، القدره تاعي راها تغلي، نروح نحطه نخليه يفور قيس 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه تنشوف الحبات تاعي. كيما حنا نقولوا هكا كي توشوا الحبات تلقوها طريه وما تعجلكمش تقعد على حالها. غادي نديرهم فوق النار ونخليهم كيما قلت لكم يفوروا حتى كيما نفوروا الطعام كيما هكا، وتفوروا غير خطره غادي يطرى لكم. شوفوا هنايا، هنا راني فورتها. دروك غادي نروحوا شوفوا الفيديو راه فيه 14 دقيقه، بصح الله غالب صدقوني عييت من نقص ما قدرتش نقص. شنو داري ندير لكم هكا فيديو 8 دقائق 9 دقائق، بصح في هذا سامحوني الله غالب عييت من نقص لكم باش نشرح لكم الطريقه تاعها. بعد ما فورتها هذيك هي. دروك شنو غادي ندير؟ غادي نروح نجيب العسل تاعي ونجيب الدهان. بالنسبه دروك غادي نتكلموا على هذاك الخليط اللي كنا حضرناه، اللي قلت لكم انا درت فيه غير ربع كيلو ماء وربع كيلو ماء زهر. درت شويه تاع كاوكاو كما راكم تشوفوا محمص. كاين اللي ما يديرلهاش، انا نبغيها بالكاوكاو يمد لها واحد الذوق بزاف شباب. غادي نروحوا صايبين هذيك نص كيلو تاع كاوكاو ولا هكا كميه قليله. انا كان عندي هكا قص ربع كيلو تاع كاوكاو رحت درتها عليها. كما قلت لكم بالنسبه للخليط اللي قلنا انا درت فيها الماء ودرت فيها ماء زهر. كما قلت لكم نتوما بغيتو ديروا كاين اللي يديروا فيها البصله، هذاك البصله داك السائل تكونوا مصفيينه، هذاك السائل هو اللي ديروه. دروك انا درت هنايا نص كيلو تاع ماء زهر مع القرفه، ربع كيلو عفوا تاع الماء زهر. بغيتو ديروا نص كيلو تكثروا ماء زهر كثروا فيها الماء زهر. انا ما كانش عندي درت هذيك الكيلو ربع الكيلو اللي كانت عندي. نتوما بغيتو ديروها بالبصله كما يديروها الاصليه، هذاك السائل اللي كنا في الاول درناه انا شربت به، نتوما ما تشربوش في ديك المرحله ديروه. دروك بغيتو ديروا المرحله اللي درتها انايا ديروها. دروك انا داك الماء زهر دفيته ورحت زدت عليه نص كيلو نتاع غادي تجيكم حوالي نص كيلو نتاع 250 غرام تاع زبده. النص تاع العلبه كنت بسست به العجينه تاعي في الاول، والنص غادي نديرها دروك. رحت جبت هنا تاني علبه تاع 250 غرام درتها تاع العسل عادي، رحت درته ما نشوف ما غاديش نردها في النار، غادي نخلي غير كيما هكا. انا دوب غير هذاك الدهان مع داك الماء زهر وهذيك القرفه باش يمدوا لي قوام. شوفوا دروك هنا شادت، هنا درت رشه نتاع قرفه ماشي بزاف، بغيتو تكثروا قرفه ديروا، ودرت هنايا مغرف كبيره نتاع لافاني. دروك هذاك الخليط نفرغها عليها ونخليها تشرب. غتقولوا يا تعجنت، لا ما تتعجنش، تغطوها وتخلوها ترتاح. شوفوا هنا القوام، شوفوا غادي نغطيها دروك غادي نوريها لكم، غادي تشوفوها كيفاش شربت. تقولوا صاي تعجنت، لا هي بالخف تشرب. تغطوها وتروحوا تكملوا. على قلت لكم بغيتو ما ديروش كما درت انا، ما ترشوهاش بالماء والماء زهر، فوروها نيشان، فوروها ديريكت وخلوها. دروك عاد ديروا هذاك السائل تاع البصله. واش كاين اللي يديروا حبه تاع البصل مع الكميه تاع الدهان اللي درتها انا، يقلوهم مليح، بعد يروح يديروا عليها مازار ويديروا عليها العسل. وكاين اللي يديروا فيها ثاني حوالي كيلو تاع الماء. هذاك الخليط يبداو يشربوا فيها. كل واحد الطريقه تاعنا، نعطيكم ابسط طريقه توجد لكم بسرعه. كاين اللي بيتوها، انا ما بيتها صراحه غير بهذه الطريقه، يعني في نص نهار وراها وجدت لكم. نروح نكمل الكميه اللي بقات لي. بغيتو ديروها حلوه بزاف تزيدوا لها العسل، بغيتوها بهذا القوام اللي درتها انايا تكفيكم. دروك شوفوا غادي نعاود نغطيها، غادي نعاود نلقاها تاني شربت وذات ولات بنينه، تولي بنينه بزاف. شوفوا هنايا القوام تاعها كيفاش راه، تحسبوها تعجنت وهي لا، غادي غير تشرب وتجيكم واحد البنه صدقوني تجي ما شاء الله. بالنسبه للقرفه بغيتو تضيفوا فيها، بالنسبه للعسل بغيتوها حلوه زيدوا لها العسل، هذاك الشيء يبقى لكم. دروك انا غادي نغطيها ونخليها. شوفوا هنا كي غطيتها، شوفوا هنا، شوفوا هنا راها شربت، جات ما شاء الله صدقوني من اروع ما يكون من وصفات تاع البصله اللي غادي تجربوهم. على قلت لكم كاين كل وحده وطريقتها، انا نعطيكم ابسط طريقه لاخاطش هي الاصليه تبيتيها ليله كامله في هذاك الخليط تاعها تاع البصل وتاع العسل وتاع الدهان وتاع الماء زهر. بصح انا لا، انا نديرها بهذه الطريقه يعني توجد لي بالخف والبنه صدقوني تجي ما شاء الله. دروك غادي نروح نجيب هكا هاد الطباسه وندريسيها ونوجدها لكم باش تشوفوها في الواجده صدقوني تجي ما شاء الله. وتشد لكم يا هكا تخدموها تخلوها في علبه ديروها في فريجيدير. النهار اللي تحتاجوا تجيبوا الطبسي تروحوا تسخنوا الشيف، تحموا غير هكا شويه، من الافضل تحموها في ميكرووند ولا في كاش هكا في، تعاودوا تفوروها شويه، تعاود تلقاكم هذاك
هذاك الدهان تاعها يعاود يطلق، وهذاك العسل يعاود يطلق، وتعاود تولي لكم دافيه، وكي تاكلوها صدقوني من اروع ما يكون. من الوصفات تاع البصله اللي غادي تجربوها. هذا غادي نروح نزينها باش نوريها لكم. وقلت لكم تاني شي يديروا، كاين يديروا حبه تاع بصل يقطعوها في كاسرونه ويروحوا يديروا عليها الدهان، يخلوهم يتقلاو شويه. من بعد اش يديروا، يروحوا يجيبوا نص كيله نتاع المنزر، ويديروا نص كيله نتاع العسل يديروهم عليهم، يبداو يشربوا في الخليط هذا تاعهم، يشربوها ويخلوها تشرب، كاين اللي بيتوها. شوفوا كاين اللي يعوموها كيما حنا نقولوها، كيعمروها بهذاك السائل اللي فيه الماء تاع البصل وفيه الدهان وفيه العسل وفيه المنزر، ويبيتوها ليله كامله. بس انا هكا باش نربح هذاك الوقت راني ندير غير هاد الطريقه، صدقوني من اروع ما يكون. من الوصفات اللي غادي تجربوهم، على بالي غادي يعجبكم. دروك غادي نسقمهم كيما هكا بالنسبه للتزيين كيما تبغوا نتوما. دروك كتقدموها زيدوا عليها العسل، انا نبغي فيها العسل، وكاين اللي يبغوا فيها القرفه. وش يديروا، كاين شي يديروا، شفتوا الخليط اللي طحناه كاع في الاول، كنا درنا في الكوشه وزدنا طحناه، كاين اللي يعاودوا يزيدوا يحمصوه في الكوشه، يعاودوا يعطوه واحد اللون يولي كشغل كيما حنا نقولوا هذيك المبسس هذاك ماشي يقعدش كيما هكا صفر، اللون تاعه يولي ما كيما حنا نقولوا هكا محمص. انا ما نرداش الفرن، نبغيه كيما هكا تجي فيه ديك البنه تاع المزهر وريحه القرفه وريحه العسل، تجي بزاف بنينه. وشوفوا انا درت هنا، كان عندي واحد الكؤوس انا هكا صغار، ندير بهم صراحه تقنتها، ندير بهم كيما هكا، نزين بهم في الوسط، نعمرهم بالعسل. نبغي التزيين كيما هكا، باش من بعد علاه باش كي نحطهم غير من هذيك، وتعاودوا تروحوا تسقوا تاع الطبق تاعكم كيما هكا، ولا هاد الطمينه تروحوا تسقوها كيما هكا بالعسل باش تقدوا تاكلوها، تجي بزاف بنينه. شوفوا التزيين يبقى لكم اختياري. انا كانت عندي هنايا دراجي، شوفوا شو الدراجي هذه شريت قيس ديميل، والقرقاع حنا نقولوا له القرقاع، كاين اللي يقولوها الجوز، انا شريت ديميل صراحه هذيك فاتني في التزيين تاعها. وانا شادرت هذه واحده قدمتها، وواحده كنت غطيتها وخليتها في الفريجيدير. قلت لكم ما يخسر لكمش، حطوها هكا ما ديرولاش الدهان، ما ديروش العسل، خلوها غير كيما هكا. وديروا فيه علبه وخلوا لها تبغيو تحتاجوه ولا ديروا تجبدوا داك الخليط تاعكم وديروا له العسل والدهان وقدموا كيما نقلوا السميد وندسوا فيه علبه ونخلوه. شوف الشكل تاعها يجي ما شاء الله. سمحوا لي قاعده الفيديو المره هذا جاني شويه طويل، عييت ما نقسم منه، بصح الله غالب والله عييت ما نقسم، ما نجمتش. شوفوا الوصفه تاعنا تاع اليوم جات بزاف شابه وبزاف غادي تجيكم بنينه، على بالي غادي تجربوها وتعطوني رايكم عليها خياتي وخواتاتي. دروك شفتوا كيفاش درت غير هكا، غير بها هذيك وتروحوا تعسلوها وزينوها بشويه تاع عسل ولا حاجه اللي تكون متوفره عندكم انتم. هذاك الشيء يبقى لكم اختياري. غادي نوري لكم هكا من الداخل كيفاش تجي هكا محبه، وتجي مفتله بصح تجي معسله وتجي مشربه. كيما قلت لكم كاين اللي بيتوها ليله كامله كي كثروا لها داك الخليط داك السائل اللي قلت لكم فيه الذوق تاع البصل مع تاع مع العسل ومع الدهن، هذاك الدايب والمزهر. كاين اللي بيتوها ليله كامله غدوه يخدموها. انا نخدم غير هذه الوصفه صراحه كما قلت لكم ما تشدنيش في الوقت، يعني نخدمها الصباح العشيه راها واجده، تجي كما قلت لكم بزاف بنينه. جربوها في هذا المولد ان شاء الله واعطوني رايكم فيها. وما تنسوش ترسلوا لي على الصفحه نتاعي على الفيسبوك كما قلت لكم اللي هي نفسها نفس اسم القناه. دروك مع اللي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نبغيكم نموت عليكم، ربي يخليكم ليا خياتي واخواتاتي. والمشاركه تاني جدد دخلوا في القناه نقول لهم مرحبا بكم ما بيناتنا، مرحبا بكم عندك مطبخ انايس. وكما قلت لكم اللي ما يعرفش الصفحه راني حطيت لكم في المنتدى تاع القناه راكم تشوفوا كل مره راني نشارك معاكم صوره من الصفحه، ما عليكم غير تشتركوا فيها انتم تاني. كما قلت لكم راه قريب نوصل 1,000,000 مشترك ان شاء الله. دروك مع اللي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نموت عليكم، ربي يخليكم ليا.